في جملة كده بتتقال كتير قوي، وهي جملة الغاية تبرر الوسيلة. والجملة دي كانت شوية في الفترة اللي فاتت على تيك توك كتير جدا، واتشهر معاها جملة تانية بتقول خليك ميكافيلي. في بقى جملة تالتة أنا عايز أقولك عليها، وهي جملة صاحب الشغل مبسوط بينك وبيقولك ما تجيش تاني. وفي الفيديو ده أنا هربط لك بين الجملتين، وهقول لك مين شخصية ميكافيلي اللي كل الناس عمالة بتقولك خليك ميكافيلي خليك ميكافيلي خليك ميكافيلي. فأنا هعرفك مين ميكافيلي عشان تعرف هل أنت فعلا عايز تبقى ميكافيلي فعلا زي ما هما بيقولوا ولا لا. في اواخر القرن ال 15 وبدايه القرن ال 16 في مدينه من مدن ايطاليا اسمها فلورنسا. وعايز بس افهمك حاجه، زمان ايطاليا ما كانتش محكومه كلها مع بعضها، كانت ايطاليا متقسمه لمدن. روما، فلورنسا، مش عارف ايه، كده هو يعني ما اعرفش اسامي المدن الثانيه. فكل مدينه من المدن ديت كانت بتحكم نفسها. ميلانو ممكن. فكل واحده من دول كان ليها حكم ذاتي، وكان ليها ملك او اسره مالكه يعني بتحكمها. ايه اللي حصل في المدينه ديت؟ وعلشان ما نخش في تفاصيل كتير في حياه بطلنا عشان نخلص والفيديو يبقى صغير، ايه اللي حصل؟ ان في ثوره حصلت من الشعب بتاع مدينه فلورنسا علشان يبداوا ان هم يطردوا العائله المالكه بتاعت مدينه فلورنسا. العائله اسمها عائله ميتشي. تمام. ومين بقى من الناس اللي كان محب جدا موضوع الثوره ديت، بل بالعكس كمان هو خد منصب في الثوره ديت وخد منصب في الحكم الجمهوري في البلد؟ البطل بتاعنا ميكافيلي. فالفكره الاولانيه اللي احنا عايزين نبدا عنها كده، بس ان انت لو قرات كتاب الامير لميكافيلي او عرفت مين ميكافيلي اصلا، هو سياسي مخضرم. وهو فكرته في كتاب الامير ان هو شايف ان الحكم لازم يكون حكم ملكي ديكتاتوري مستبد، وبيحاول ان هو يشرح للملوك السياسه بتاعته في حكم الدول بشكل ملكي مستقل. ازاي تحتل الدول، ازاي تتعامل مع الدول المحتله، ازاي تخلي الدول المحتله تخضع ليك. انا قرات من الكتاب دوت حوالي حتى الان 5 فصول، وبجد حاجات غريبه جدا، حاجات صعبه قوي ان هي تتكتب في كتاب عادي. والفكره ان هو ايه، هو بيدي تفاصيل. يعني هو بيقول لك ايه، امتى لازم تقهر الدوله ديت وتقتل كل اللي مش عارف ايه، وبيديك مثال يقول لك دوله كذا. انت لازم ما تعملش كذا علشان ما يحصلش كذا، ويقول له مثال الحاكم الفلاني اللي عمل كده وما نفعش معاه. فهو معاه كميه معلومات في السياسه تخليه هو فعلا يعرف يحكم. فاحنا لو وصلنا عن ميكافيلي من الكتاب بتاع الامير اللي هو اتشهر بيه ان هو عايز الديكتاتوريه وعايز الاستبداد وعايز الحكم الملكي، ولكن ايه اللي يخليه اصلا يطلع على ثوره معموله من الجمهور، وان هو كمان ياخد المنصب دوت كان اسمه منصب سكرتير المستشاريه، والمنصب ده خده لمده 16 سنه. فمنين لفين؟ ايه اللي حصل بقى يعني؟ تعال اقول لك. لو جينا نقارن الكتاب بتاعه، الكتاب اللي هو الامير ودوت الكتاب المشهور جدا، بكتاب تاني اسمه الاطروحات او المطارحات، وانا ما اعرفش اسم عنوان الكتاب ايه بالظبط لان الكتاب مش مشهور ومش موجود كتير قوي، فانا فعلا مش عارف ايه عنوان الكتاب الصح، اطروحات ولا مطارحات. بس في المطلق هو في الكتاب ده كان شايف ان الحكم المفروض يكون لابناء الشعب، والحكم يكون حكم ديمقراطي، لان هو كتب بالنص في الكتاب ان الشعب لما بيتناقشوا مع بعض بيوصلوا للقرار الاكثر منطقيه، اكتر من ان يبقى فيه حاكم واحد بس هو اللي بيختار القرارات ديت. طب منين يا عم الحاج؟ منين؟ ما انت كتاب الامير كاتب فيه عكس كده خالص. تعالى بقى احكي لك ايه الملابسات اللي وصلتني لكتاب الامير ده. في يوم من الايام وفي فتره من الفترات وفي سنه من السنين، وديت البدايه اللي بنبدا بيها هي القصه، عيله ميتشي رجعت تاني فلورنسا، استولت على الحكم، وقررت ان هي هترجع الحكم تاني ملكي، ويسيب لي بقى السياسه والجمهوريه والهبل دوت، ويلا يا باشا كله هيرجع تاني ملكي. وكل واحد كان موجود في الفتره ديت وهو اللي عمل الحكم الجمهوري، او هو كان شغال موجود في الحكم الجمهوري، طبعا هيتعمل فيه ايه؟ يا هيتقتل يا هيتنفي. والحاج ميكافيلي حظه المنيل ان هو ما اتقتلش، ان هو اتنفى. اتنفى بره فلورنسا، وقرروا ان هو مش هيرجع فلورنسا تاني خالص. فميكافيلي بما انه انسان محتاج ان هو يرجع تاني للسياسه ويرجع تاني يمارس السياسه، وان هو انسان طريقه تفكيره ان هو الغايه تبرر الوسيله زي ما هو مكتوب، او زي ما احنا ما فهمنا من كلامه، يعني مش هو اللي كاتب كده بس زي ما احنا ما فهمنا من كلامه. قرر ان هو هيعمل ايه؟ قرر ان هو هيكتب كتاب الامير. ما فكرتش قبل كده ليه كتاب اصلا اسمه الامير؟ هو الكتاب كان هدفه ان هو بيكتب ازاي تحكم دوله بعد ما استوليت عليها. والكتاب دوت كان هيتبعت لامير من امراء عائله ميتشي، وعايز يطلب منه تملقه علشان يقول له ايه، والنبي رجعني بمعنى اصح. انا اصلا ما جاش في دماغي فكره ان الامير عشان هو بعته الامير غير لما قرات المقدمه بتاعه الكتاب. هو حرفيا بيتذلل للامير دوت علشان يرجعه وياخد اي منصب من المناصب. فميكافيلي كتب في الكتاب دوت كل الافكار والتوقعات والحاجات اللي هو مش مقتنع بيها، ان الحكم لازم يبقى حكم ديكتاتوري ملكي، وازاي تمشي الحكم الديكتاتوري الملكي، ازاي تقضي على الثورات اللي هو نفسه كان عاملها،
ازاي تقدر انت تستولي على دوله مش من عرقك ومش من لغتك ومش بتحبك، وتقدر ان انت تخليهم يبقوا موجودين وتحت امرتك. وفي ناس اصلا حكت القصه ديت مبنيه على كتاب ميكافيلي، وهي بيقول لك ايه: ملك من الملوك احتل دوله من الدول، وبعد كده عين عليها والي، الوالي دوت يبدا ان هو ينظم شؤون الدوله، وقال له اي حد يعارضك اقتله، نكل بيه. تمام. الوالي قعد في البلد ديت لمده سنه، طبق اللي الملك قال عليه، استتب الحكم وقتل كتير جدا من الناس. وبعد ما استتب الحكم في المدينه، والمدينه خلاص بقت تبع الملك 100 100، الملك جه من عنده من مكانه بقى في دولته للولايه ديت، وراح جايب الوالي دوت ووقفه في وسط ساحه وجمع الناس وقال لهم لقد سمعت بالمشاكل التي حصلت ومش عارف ايه وكل الحاجات اللي هو عملها فيكوا دي، وراح مطير رقبته. فكده هو عمل حاجتين: اول حاجه هو اتحكم في الولايه، لان اي حد عارف ان هو لو طلع هيتقتل والناس خلاص بقت خايفه، وفي نفس الوقت هو بالنسبه لهم هو المنقذ، هو جه انقذهم من الوالي اللي عمل فيهم كل المشاكل دي وقعد معاهم في البلد. فالناس هتبدا ان هي تطمن، والناس هتبدا ان هي تفرح جدا باللي هو عمله. ده مستوحى من كتاب ميكافيلي. فتخيل بقى الكتاب جواه نفسه اصلا عامل ايه. المهم بعد المقدمه المتملقه دي كلها، وبعد كل الافكار اللي هو حطها اللي لحد دلوقتي في حكام لحد دلوقتي بيقرأوه وبيستخدموا المخططات والافكار اللي هو حاططها في الكتاب، فتتخيل مدى عظمه هذا الكتاب. هو طلب ان هو يرجع ياخد اي منصب، او حتى يرجع فلورنس على الاقل يعني. فهنا تيجي الجمله الثانيه اللي انا قلت لك عليها في المقدمه، وهي جمله صاحب الشغل مبسوط منك وبيقول لك ما تجيش تاني. وفعلا الامير قرا الكتاب ولقى كميه الدهاء اللي موجوده عند ميكافيلي في الكتاب، وكميه الخطط والحاجات السياسيه اللي هو عارفها. فقال ده راجل محترم جدا والكتاب دوت هيفيدني جدا، بس انا مش هخلي واحد بالعقليه دي يبقى موجود جنبي، لان هو زي ما هو دلوقتي عارف كل الحيل دي، هو اكيد هيعرف يعمل حيله عليا انا شخصيا يوقعني من الحكم او يوقع العيله كلها من الحكم. فهم خدوا الكتاب منه، والكتاب ده اتشهر جدا وبقى من اشهر الكتب في فن السياسه، وميكافيلي ما وصلش للوسيله اللي هو عايزها. فتعالى بقى نطبق الجمله اللي طلعت من تاريخ ميكافيلي، وهي الغايه تبرر الوسيله، على ميكافيلي ذات نفسه. ميكافيلي كان غايته ايه؟ ان هو يرجع فلورنسا، او ان هو ياخد اي منصب في فلورنسا. وقال لك ايه؟ الغايه تبرر الوسيله. فالوسيله ايه؟ ان انا هكتب كتاب فيه معتقدات غير معتقداتي، افكار غير افكاري، وحاجه انا ما عشتش عشانها، حاجه انا قعدت طول حياتي بحاول ان انا احاربها، وبحاول طول حياتي ان انا اثبت ان هي غلط. ايه اللي يحصل؟ ان انا ما وصلتش للغايه اللي انا عايز اوصل لها، والناس كلها عرفتني بالوسيله، يعني هي وسيله قذره وانا عارف ان هي وسيله قذره، وانا ما وصلتش للغايه اللي انا عايزها علشان امحو الوسيله، والناس كلها عرفتني بالوسيله. وده بقى يخليك تفكر، هل فعلا انت محتاج ان انت تستخدم فكره الغايه تبرر الوسيله؟ طب ايه اللي هيحصل لو انا ما وصلتش للغايه اللي انا عايزها؟ طب ايه اللي هيحصل اصلا لو انا من كتر ما انا بعمل الوسيله ديت انا بقيت بارع جدا في الوسيله، لدرجه ان الناس عرفتني ان انا صاحب الوسيله دي، اللي هي طبعا هتبقى وسيله مش كويسه، لان احنا مش هنقول لغايه تبرر الوسيله وانت بتصلي ربنا عشان تخش الجنه، مش هنقول لك كده، ما هو ده اكيد يعني، ما هو انت المفروض تعمل كده. انما احنا لغايه تبرر الوسيله ديت لما بتبقى الوسيله وسيله زباله يعني. تمام. فانت اتعرفت بالوسيله الزباله دي، وممكن ما توصلش اصلا للغايه في الاخر. دي الفكره اللي انا عايز اوصلها، ان مش كل حاجه هتبقى ترند هتبقى صح، ومش كل غايه لازم تمشي لها باي وسيله انت عايز تمشيها، لا انت محتاج تمشي بوسيله كويسه. وبرضه الموضوع في الاخر متروك لتفكيرك، وزي ما بدانا الحلقه بالسؤال هننقل الحلقه بالسؤال. الترند بيقول لك خليك ميكافيلي، وانت بقى بعد ما سمعت قصه ميكافيلي واللي حصل مع ميكافيلي، هل عايز تبقى ميكافيلي وتمشي على الغايه تبرر الوسيله، ولا شايف ان الموضوع ما ينفعش؟ وبس كده، اشوفكم فيديو جاي. طبعا بقى ما تنساش اللايك والشير والكومنت والسبسكرايب والحاجات الجميله ديت يعني، واشوفكم فيديو جاي.